بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم بأسمائه الحسنى وبصفاته العلى كلها ما علمنا منها وما لم نعلم، نسأله في هذه الساعة المباركة وفي هذا المكان الطيب المبارك وبعد هذه الفريضة العظيمة إن الله يغفر لنا ولكم ولأزواجنا وذرياتنا ووالدينا وجميع المسلمين مغفرة كاملة وتامة. اللهم إنا نسألك أن تبارك لنا في جميع ما نتعلمه ونعلمه، اللهم اجعل خالصا لوجهك الكريم موجبا لرضوانك العظيم. نسأله أن يهب لنا ولكم ولأزواجنا وذرياتنا ووالدينا من فضله ومن رحمته، فإنه لا يملكها إلا هو. حديثي معكم عن آية، سأتحدث بحول الله وقوته وفضله ونعمته عن آية عظيمة في سورة الزمر. بالنسبة للسورة المباركة سورة الزمر محورها الأساسي الإخلاص، تتحدث عن الإخلاص بشكل عجيب. أولها قال: ألا لله الدين الخالص، قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت أن أكون أول المسلمين، قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم، قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم. وفي آخرها قالوا: ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك. آيات كثيرة في السورة ذي يتكرر فيها الإخلاص بشكل عجيب، ولهذا قالوا محورها تدور حول الإخلاص، حتى إنه ذكر حجة أهل الضلال وعباد الأصنام: ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. هي وردت في السورة هذه في سورة يونس. إذن هذا محورها. وفي حديث سبحان الله والكرام أنا ذكرته في عدة مجالس، إن ما فيه يوم تطلع فيه الشمس إلا ويقف ملكان على جنبتي الشمس، أحدهما يقول: اللهم أعط منفق خلف، والآخر يقول: اللهم أعطي ممسكا تلفا. طبعا الحديث هذا تروه سبحان الله والكرام في الواجبات، يعني الدعوة هذه على الإنسان اللي منع الزكاة، اللي منع الحقوق الواجبة. أما الأمور المستحبة فما هذه عقوبة، أما يدعي عليك الملك إن الله يتلف مالك وهو شيء مستحب، ما على المحسنين في سورة التوبة مع المحسنين من سبيل. فسبحان الله والكرام أحيانا بعض الناس يقولك أنا أنفق كل يوم ريال، أتصدق بريال علشان الدعوة هذه. لكن شوفوا الإنفاق هذا لابد يكون بإخلاص. إذا أنا أنفقت علشان أحافظ على مالي، أنفقت علشان ما يتلف مالي، أنفقت علشان يزيد مالي، النية هذه إيه اللي تخرب العمل. قال: ولا تنفق نفقة تبتغي بها وجه الله. تتصدق علشان ابتغاء ما عند الله، ما تصدق علشان ما يتلف مالك، لأن هذا فيه يدخل فيه النية فيها دخن. النية هنا فيها دخن. أنت تطلب شيء دنيوي بيعطيك الله إذا تطلب دنيوي، لكن أنت انفق ابتغاء مرضات الله، وإن الله يسترك، إن الله يوفقك، إن الله يعطيك. لا بد يكون العمل لله. شفتوا كيف النية والإخلاص خطير جدا، ولهذا الشرك الخفي يدخل عليك من حيث ما تشعر. أسأل الله يجعلنا من المخلصين ومن المرحومين ومن المقبولين. بالنسبة للآية اللي نريد نتكلم عنها، دعوة لجميع الخلق كلهم من الله. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. صدقون الآية ذي هي تشمل جميع الخلق، المؤمن اللي أسرف على نفسه وحتى الكافر
وحتى من قال إن مع الله آلهة أخرى، ومن زعم أن لله ولد وأن الله فقير، وزعم إن يد الله مغلولة. ومن المصائب هذه اللي وقعوا فيها، باب التوبة مفتوح لجميع الخلق كلهم، مهما كبرت المعصية، مهما صغرت، مهما كثرت، مهما قلت، باب التوبة مفتوح لجميع الخلق كلهم، إلا في حالات ثلاث: ينزل عليك العذاب، ينزل بك الموت، تطلع الشمس مغربها. فرصة مفتوحة لكل إنسان. ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده؟ ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. سبحان الله، الآية هذه يا جماعة مفتوحة لكل الخلق، كافر، عاصي، أسرف على نفسه. لما تأتي للآية هذه يقول لك ابن عباس إنها نزلت في أناس مشركين أتوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقد أسرفوا على أنفسهم في القتل، في الزنا، في المحرمات، في المعاصي، فقالوا يا محمد إن ما تدعوننا إليه حسن، ولكن اقترفنا معاصي، فإن كان الله بكفرها أسلمنا. فنزلت الآية هذه لكل الناس، كل الخلق، لكل البشر، ما دمت حي قبل المراحل الثلاث: طلوع الشمس من مغربها، ينزل عليك العذاب مباشرة. يعني ترى أحيانا نزول العذاب ترى ما يعطيك فرصة حتى تتقلبها، يعني ولهذا سيأتي في الاحترازات اللي بعد الآية هذه في احترازات. ولذلك فرصة لكل الخلق. يقول ابن مسعود أرجى آية في كتاب الله هذه الآية. وقال ثوبان رضي الله عنه يقول والله ما فرحنا، يعني لما نزلت هذا فرحنا بها فرحا لم نفرح بمثل هذا الفرح لما نزلت هذه الآية. يعني فرحوا بهذه الآية فرحا عظيم مفتوحة: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم أيا كان الذنب، عظيم صغير كثير، ذنوب كثيرة، اقترفنا ذنوب كثيرة، هل لي من توبة؟ قاتل 100 نفس. تعرفون القتل هذا ترى كارثة ترى. فجاء إلى العابد قال هل لي من توبة؟ قال لا، 99 وبعد باقي تفكر في التوبة. يعني هذا معناه كلام العابد. قال طيب أنت وفى 100، قتله. ترى إذا ما الإنسان عنده فرصة للتوبة ترى يزيد شره ويزداد بلاءه. لكن من رحمة الله سبحانه وتعالى أنه فتح لنا جميعا باب التوبة. الله يبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل، ويبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، حتى تطلع الشمس مغربها. يقول الله سبحانه وتعالى يا عبادي، يقول إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. أي ذنب، كل الذين كفروا. يعني شوف الآن يا جماعة لما يقول أن عزير ابن الله، المسيح ابن الله، يعني إن شاء الله إذا قدر الله نتكلم عن سورة القلم مرة ثانية، بنتكلم عن يوم كشف عن ساق. يقول لك اليهود والنصارى أنه يوم القيامة يقول من كان يعبد شيء يتبعه، ما يبقى إلا غبر من أهل الكتاب. ليش؟ لأنها تبرز الآلهة يوم القيامة ويبقى هؤلاء اليهود والنصارى يبقون في العرصات مع المؤمنين والمنافقين. فيقول الله سبحانه وتعالى ماذا كنتم تعبدون؟ قالوا نعبد عزير. قال كذبتم، ما اتخذ الله من صاحبه ولا ولد. ويقول النصارى كذلك، قالوا نعبد المسيح. قال كذبتم، ما اتخذ الله من صاحبه ولا ولد. تراها جريمة كبيرة. لكن ليش هم بقيوا مع المؤمنين؟ لأنها لما تبرز الآلهة ما يبرز العزير ولا يبرز المسيح، ما يبرزون، لأنهم صالحين ولا رضوا بعبادة هؤلاء.
ومن هنا أيها الكرام هؤلاء اللي يتوب بالدنيا يتوب الله عليه. الله ثالث ثلاثة، يقول إن الله فقير. الجرائم التي ذكرها الله في القرآن عن المجرمين، من تاب قبل نزول العذاب، قبل الموت، قبل طلوع الشمس، الله يتوب عليه. ألا يفرح الإنسان بهذا؟ يفرح المؤمن بها فرحا عظيم. كيف لا يفرح وهو ينجو من عذاب الله؟ كيف لا يفرح وهو يفوز بالجنة؟ وكيف لا يفرح وقد نجاه الله سبحانه وتعالى من عذاب أليم؟ ترى هذا اللي سمعتموهم، ترى بعد ما يقول لهم كذبتم، ترى قالوا طيب ايش تبغون؟ قالوا عطشانين. يقول يتراءى لهم السراب كذا يتبعون حتى يتساقطون في النار. نسأل الله العظيم العافية. وحتى يتساقطون ويتحطمون فيها، تحطمون، والنار يحطم بعضها بعض. فنسأل الله يجيرنا من أسباب سخطه. التوبة نعمة عظيمة من الله. يقول الحسن لما قالوا له، قال إن أحدنا يعمل المعصية ثم يتوب ثم يعود، يعني يتوب من المعصية ثم يعود، ثم يتوب ثم يعود. قال ود الشيطان أنه قد ظفر منكم بهذا، لا تملوا من الاستغفار. استغفر. والناس في الاستغفار على درجتين، مصر ومقلع. فالمصر قال ابن الإمام بن رجب إن شاء الله غفر له، لما يقول أستغفر الله أستغفر الله هو مصر، أستغفر الله، إن شاء الله غفر له وإن شاء عذبه. ويقول ومن يعمل سوءا وما كان الله ليعذبهم وهم إيش؟ إن شاء غفر لك وإن شاء عذبك، مع الاستغفار والإصرار. لكن المغفرة، التوبة والاستغفار الموجب للمغفرة اللي ما فيه خلاف هو الإقلاع، إنك تقلع عن الذنب ويغفر الله لك. وإذا غفر الله لك يا ليت قومي بما يعلمون بما غفر لي ربي. إذا غفر لك الله ترى بيكرمك، إذا غفر لك بيكرمك، باب التوبة مفتوح. ترى أحيانا الشيطان يدخل على الواحد. أنا ترى الكلام هذا قبل ما ألقيته في أحد في المسجد اللي في الجامع يوم الجمعة بعد صلاة العصر. المهم جاني واحد وقال يا ابن الحلال والله إن عندي ذنوب والشيطان داخل علي بعد ما سمعت الحديث. يعني ترى يقول لك ما أضيق العيش لولا فسحة الأمل. ترى القاتل ليش قتل؟ وفى 100 لأنه قال مالك توبة، يستمر في الشر ويزيد. يقول الشيطان مالك توبة، أنت فعلت وسويت وقلت وقلت. بل في أعظم من أن أحد يقول إن الله ثالث ثلاثة، جريمة. أفلا يتوبون إلى الله؟ شوف بعد ما حذرهم لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح، لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة، ثم قال دعاهم إلى التوبة أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. ليش ما تتوب؟ فرصة لك. ولهذا يقول الحسن، يقول استغفروا في طرقاتكم وعلى موائدكم وفي مجالسكم وفي الأسواق وفي كل مكان، فإن الله سبحانه وتعالى له ساعات يفتح الباب يغفر لمن يشاء. يقول لك إن في رجل كان مستلقي ويطالع في النجوم، قال أعلم أن لك ربا خالقا، أعلم أن لك ربا خالقا، اللهم اغفر لي، فغفر الله له. هو قال كلمتين هذه فغفر له، لما قال أعلم أن لك ربا خالقا اللهم اغفر لي، فغفر الله له. ومن هنا أيها الكرام هذه الاستغفار نعمة عظيمة. بقينا أيها الكرام الآن بعد ما دعانا للتوبة ونهانا عن القنوط، لأن القنوط قال لا تقنطوا من رحمة الله. ترى الإمام قرأ علينا ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته، قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم، من يصرف عنه يومئذ العذاب فقد رحمه. في سورة غافر قال ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته، من وقاه الله الشر والمعاصي غفر الله له فقد رحمه. ولهذا شوف بعد الآية هذه قال وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له. ارجع، أنيب يعني ارجع،
ارجع إلى الله وأسلم له بالتوحيد وأخلص له بالتوبة. ما تتوب خوف الملامة ولا خوف العار ولا سبب الأمراض. ترى أحيانا يقول الإنسان أنا بقلع عن الزنا لأنه يجيب ممكن فيه أمراض، ممكن فيه عار، خوف ملامة الناس، خوف الفضيحة. لا، تب من أجل الله وأسلموا له، أخلصوا له. وإن كان إنسان كافر يقول أشهد أن لا إله إلا الله، لابد وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. ثم كررها مرة ثانية، واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم، القرآن، اتبع هذا القرآن من قبل أن يأتيكم الموت بغتة. الموت يجيك الأول عذاب، والثانية يجيك الموت بغتة وأنتم لا تشعرون. يا يجيك عذاب يا يجيك موت، وكلها بغتة. كررها لأن العذاب قد يأتي بغتة. أحيانا يا أخوان واحد جالس في بيته وشوية قد انهدم عليه البيت، زلزال ولا حادث سيارة، وقضى مرباطه كذا فجأة جاء العذاب بغتة، ترى كارثة. ثم الله سبحانه وتعالى بعد ما فتح لنا باب التوبة ودعانا جميعا وبشرنا أن الباب مفتوح بفضله ورحمته. من تاب في الليل قبل الله توبته، من تاب في النهار باب التوبة فاستغفروني يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. طيب أنا عييت، جاك الموت، مت، طلعت الشمس من مغربها، نزل على الواحد العذاب وهلك، يقول حذرنا، قال أن تقول نفس بعد فوات الأوان، بعد ما بين لنا أن باب التوبة مفتوح لنا، قال ترى اللي يموت وهو مصر على كفره ومصر على معصيته، ماذا يقول؟ أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله، على ما ضيعت من طاعة الله سبحانه وتعالى. هنا الطاعة، ما فرط في جنب الله، سواء أنه وقع في مقصر في شيء من الواجبات أو مقصر في شيء الوقوع في شيء من المحرمات. يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين، مستهزي بهؤلاء اللي يدعوني إلى الله. أليس نقرأ في القرآن كيف كانوا يستهزئون هذا الذي بعث الله رسولا، يستهزئون بالرسل ويستهزئون بأتباعهم. أنؤمن لك واتبعك الأرذلون، شوف كيف يوصفونهم بأنهم أراذل وأنهم أشرار. وسبحان الله أيها الكرام، كانوا يستهزئون بأهل الخير ويستهزئون بالأنبياء. فيوم القيامة هذا الله حذرنا من هذه النقطة الأولى، قال أن تقول نفس يا حسرة. الثانية أو تقول لو أن الله هداني. ترى هذا الكلام صحيح، ترى الهداية بيد من؟ بيد الله. لكن هؤلاء ما يستحقون. ليش؟ لأنه قال أنيبوا إلى ربكم، دعانا إلى التوبة، وقال أنيبوا إلى ربكم واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم. أحد منعك ما تصلي؟ والله إن في ناس جالس عند باب المسجد، جالس عند باب المسجد، الناس يصلون وهو ينتظر واحد يصلي علشان يكلمه لا يدخل يصلي، مستولي عليه الشيطان. أن تقول نفس أو تقول لو أن الله هداني لكنت من إيش؟ تتحسر على ترك التقوى وتتحسر على التفريط في طاعة الله، وتقول إني كنت لما كان أحد يدعوني إلى الله كنت أسخر منه. ما هو يقول الله سبحانه وتعالى في آخر سورة المؤمنون لما قال فاتخذتموهم سخريا كان يستمهزأ بأهل الخير حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون. ولذلك أيها الكرام الإنسان يتحسر، يقول بالنسبة لحسرة على ما فرط في جنب الله، يقول الله فيها قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون. فهذه النقطتين. النقطة الثالثة طلب الرجعة. الآن يتحسر على فوات الخير والتفريط فيه، ويتحسر إنه كان عاش في الدنيا يسخر من أهل الخير ويسخر بالأنبياء
ويسخر بأتباع الأنبياء. وأيضا كان يقول لو أن الله هداه لكان من المتقين، لكن قال الله أنه لا يستحق الهداية. ليش؟ لأنه الله سبحانه وتعالى قال أنيب، ارجع إلى ربك، اتبع أحسن ما أنزل. عيا لا يسلم، عيا لا يقرأ، عيا لا يصلي. والثالثة أو تقول نفس حين ترى العذاب لو أن لي كرة. ما في كرة، ترى يوم القيامة ما في كرة. يقول الله أبغى أرجع، وبعدين ترى يبغى يرجع إلى أعلى درجات الإحسان. فأكون من إيش؟ ما قال ما أكون من المسلمين، ولا قال أكون من المؤمنين، قال أكون من إيش؟ من المحسنين، أعلى درجات الإحسان، وهو الإسلام ثم الإيمان ثم الإحسان. فأكون من المحسنين. الله أضرب عن الكلام هذا كله، لا اللي فرط ولا اللي يتمنى الهداية ولا اللي يتمنى الرجعة. بلى قد جاءتك آياتي واضحات، وعرفت الحق وما كنت تريد الحق. تروا في ناس يا جماعة سجاياهم لا تقبل الخير، ما تبغى الخير ولا تقبله. لو يقول الله ولو جاءتهم كل آية ما بيسلم ولا بيهتدي. شفت كيف؟ فيقول بلى قد جاءتك آياتي واضحة فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. فيقول الله سبحانه وتعالى ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله، كذبوا عليه، قالوا الله معه آلهة، هذا اللي يدعون إن الله عزير ابن الله، المسيح ابن الله. كذبوا على الله ولا لا؟ كذبوا وافتروا. وهذا يقول إن هذا ولي، هذا ترى يوم القيامة يوم صعب جدا وبيخرج. ولهذا يقول وترى ويوم يقولون ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة. طبعا يسود وجه الكافر يوم القيامة، سواد الوجوه، ولا يمس. يقول يعني نعوذ بالله من الشيطان. وترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى، يعني إقامة. تخيل واحد يدخل النار لا يخفف عنه العذاب ومقيم فيها يقول وما هم بخارجين من النار، لا يخرجون ولا يخفف عنهم العذاب. والله يا جماعة الواحد منا، شوفوا الآن الماء الحار لما يتوضأ وأحيانا يكون درجتها يعني وضعت على أعلى درجة، إذا قلت بيدك تحت الماء الحارة هذه الشديدة تجد حرها وألمها في قلبك. تحط يدك على طرف نار ولا لسعتك نار ما تتحمل، فكيف بمن يغمس في النار وخالدين. فبئس مثوى المتكبرين. إقامة المتكبرين إقامة دائمة، حتى ما هي مؤقتة، إقامة دائمة. ولذلك أيها الكرام الكافر أمامه عذاب عظيم، وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم سوء ولا هم يحزنون. لا عذاب ولا موت ولا حزن ولا خوف ولا شيء من هذه الآفات كلها. وبالنسبة للذي كفر لا نجاة ولا رجعة ولا هداية، لا آمن ولا اهتدى الكافر الفاجر. أليس الله سبحانه وتعالى لما دعانا جميعا وفتح لنا الباب هذا وأعرضنا عنه؟ في ناس ترى والله يا جماعة معرض بكل ما تعنيه الكلمة عن طاعة الله ليل نهار، ينفق ساعاته، لا صلاة ظهر لا عصر لا مغرب لا عشاء لا عمره لا صيام لا سنن لا قرآن لا كلها حياة. اتبع هواه وأغفل الله قلبه، أمره فرط ضايع في كل شيء. وبعضهم يا أخوان ما يفيق إلا عند الموت، لكن جاءت متأخرة. شوفوا هذه الاحتراجات الثلاثة اللي سمعتموها، شوفوا الله حذرنا منها، وتروا فيه ناس بيقعون فيها. يا حسرة على ما فرط، لو أن الله هداني لكنت من المتقين. طيب ليش ما يقولوا أنيبوا إلى ربكم ويطلب الرجعة؟ ما في رجعة، تسود وجوه أهل الشر وتبيض وجوه أهل الخير. الله يجعلنا وإياكم ممن تبيض وجوههم يوم تسود وجوه وتبيض وجوه. اللهم إنا نسألك في نهاية هذا المجلس يا رب العالمين
أن ترحم ضعفنا وتجبر كسرنا، نحن وأزواجنا وذرياتنا ووالدينا وأزواج ذرياتنا وذرياتهم وإخواننا وأخواتنا وأزواجهم وذرياتهم وجميع المسلمين. اللهم ارحم ضعفنا جميعا، اجبر كسرنا، تولى أمرنا، خذ بنواصينا للبر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إنا نسألك أن تقبل توبتنا، وأن تغسل حوبتنا، وأن تجيب دعوتنا. اللهم اهد قلوبنا، اللهم اهد قلوبنا وإياهم وجميع المسلمين. اللهم يا رب العالمين اهد قلوبنا، سدد ألسنتنا، سل سخيمة قلوبنا، اجعل خير أعمارنا أواخرها، وخير أعمالنا خواتمها، وخير أيامنا يوم نلقاك. اللهم أحسن وفادتنا إليك يوم القدوم عليك. اللهم اجعلنا ممن يبشر بالجنة عند الموت. اللهم بارك لنا في بقية هذا الشهر، وبارك لنا في رجب وشعبان، وبارك لنا في رمضان، وبلغنا إياها بعفوك ومعافاتك، ونحن في خير وعافية وصلاح واستقامة. اللهم أعنا على صيام رمضان، وأعنا على قيامه، وعلى سائر أعمال البر فيه. أعنا على تلاوة القرآن آناء الليل وأطراف النهار. ربنا تقبل دعاء. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.